ساعات واحنا بنعمل الاعلانات بنلاقي ان الفيسبوك بيطلع لنا رساله كده وبيقول لنا ادمج بعد اذنك المجموعات الاعلانيه اللي انت عاملها، او ادمج الحملات الاعلانيه كومباين ادسيتس كومباين كامبينز علشان تشوف نتائج افضل. فهل المفروض نسمع الكلام وندمجهم فعلا، ولا المفروض نطلع له لساننا وما ندمجهمش؟ تعالوا ورايا عشان اقول لكم نعمل ايه. يا اهلا وسهلا، معكم اسلام صلاح، وفي القناه دي احنا بنتكلم عن كل ما يتعلق بالماركتنج والسيلز، الفيسبوك ادز، الفريلانسنج، وازاي تكسب فلوس عن طريق الانترنت. فلو انت اول مره هنا ما تنساش تكسر زر اللايك واعمل سبسكرايب ودوس على الجرس عشان ما يفوتكش كل الفيديوهات الجديده اول ما تنزل على طول. مؤخرا الفيسبوك ابتدع حاجه جديده كده، وبقى بيقول لك وبيطلع لك رساله كل شويه، وبيقول لك ان الاهتمامات اللي انت عاملها دي قريبه من بعض، او ان انت ممكن توصل لحجم اودينس اكبر لما انت تدمج الادسيتس اللي عندك، وبالتالي هتلاقي نتائج افضل. لدرجه انه منزل مقاله مخصوص عن الكلام ده، وبيقول لك combine adsets and campaigns، وبيقول طبعا ان انت بالطريقه دي هتبتدي ان انت توزع البادجت او الميزانيه بتاعتك بشكل احسن، وبالتالي هتلاقي ان المجموعات الاعلانيه او الادسيتس بتاعتك مش هتقعد وقت اطول في الليرنينج فيز، واللي بتؤدي احيانا لمشكله الليرنينج ليميتد. او مش مشكله، لو عايز تعرف هي مشكله او لا شوف الفيديو اللي انا سايبه لكم تحت او فوق في الاي. ندمج بقى ولا ما ندمجش؟ مبدئيا الموضوع كله هيعتمد على حجم الاودينس اصلا بتاعك. لو الاودينس عندك حجمه صغير ادمج مع بعض. ليه؟ لان انت كده كده فعلا هتشوف نتائج اكبر لما تدمجهم مع بعض، عشان هتوصل لحجم اكبر. الفيسبوك والانستجرام مؤخرا بتشوف فيهم نتائج احسن بكتير جدا لما انت تستهدف ناس اكتر من ناس اقل. فحاول ان انت تكون على الاقل الناس اللي انت مستهدفها مش اقل من 500 الف باي حال من الاحوال. طيب بالنسبه بقى للكلام اللي الفيسبوك بيدعيه، انت فعلا ممكن تلاقي نتائج اكبر بس مش لفتره طويله. ليه بقى؟ لان انت لما هتدمج انترستس او اهتمامات كتير ببعض هيبقى فيهم انترستس كويسه، وهيبقى فيهم اهتمامات تانية او انترست تانية مش كويسه، وبالتالي انت هتلاقي ان سعر النتيجه اللي بيطلع لك هو المتوسط ما بين الحلو والوحش. يعني لو انت في انترست اولاني بيطلع لك مثلا سعر الرساله 10 جنيه، الانترست التاني سعر الرساله 20 جنيه، الانترست التالت 50 جنيه، والانترست الرابع 70 جنيه، فهو ممكن يكون بيطلع لك ان المتوسط بتاعك هو مثلا 30 جنيه. لكن لما انت هتركز على اهتمام واحد في كل اد سيت، فانت هنا هتعرف ان الاولاني ده بيجيب لك 10 جنيه للرساله، التاني ده بيجيب لك 20 جنيه للرساله، التالت والرابع معديين ال 50 او ال 60 جنيه، وانت اقصى حاجه ممكن تدفعها هي 30 جنيه، وبالتالي انت هتقفلهم وتبتدي تركز مجهوداتك كلها على اللي هم بيجيبوا لك ال 10 جنيه وال 20 جنيه، او اللي هو الاقل من الكوست اللي انت مستعد تدفعها في الاعلان بتاعك. وبالتالي يبقى القاعده الثابته اللي معانا واللي ما ينفعش نكسرها هو حجم الاودينس بالنسبه لنا. لو انت عامل اهتمام مديلك حجم اودينس كبير، وفي فيديو انا عامله على افضل حجم للجمهور المستهدف سايبه لكم برده تحت في الديسكربشن وفوق في الاي، لو انت لقيت الاهتمامات اللي انت بتحطها صغيره جدا، لما تيجي تقف على كل اهتمام وتشوف حجم الاودينس اللي فيه ولقيته صغير، حط اهتمامات كتير مفيش مشكله لحد ما توصل لافضل حجم. لكن لو انت جيت لقيت ان انت عندك احجام اودينس كبيره جدا، جيت انت تستهدف مثلا حاجه زي الفريكوينت ترافلرز دي لوحدها مليار وشويه، حاجه زي الاونلاين شوبينج هي لوحدها برضو مليار كمان وشويه، وبالتالي حجم الاودينس اللي عندك 34 مليون على الاقل، لا، هنا انت ما ينفعش تدمج كله مع بعضه خالص. هنا انت تخلي واحده للفريكوينت ترافلرز وتخلي واحده تانية للاونلاين شوبينج عشان تعرف انهي واحده اللي بتجيب لك نتائج احسن. وده يرمينا لحكمه قالها الحكيم اليوناني اسلام صلاح: اي حاجه تقترحها اي منصه اعلانيه اعمل عكسها. يعني كتير جدا وانت شغال على اي ادفرتايزنج بلاتفورم، سواء بقى الفيسبوك لما بيقول لك ادمج الاد سيت، سواء جوجل لما بيقول لك زود البيدنج، الهدف الاول والاخير ان انت تصرف فلوس اكتر. فشوف هما بيقولوا لك ايه وامشي في العكس. ولو حاسس ان انت ماشي مخالف ومحتاج حد يرشدك ويقول لك انت كده ماشي صح ولا غلط، ما تنساش تحجز استشارتك تحت، وانا هقول لك انت كده ماشي صح ولا غلط. الاستشاره واحد لواحد. احجز استشارتك دلوقتي وباذن الله هساعدك تنجح البيزنس بتاعك غصب عنك، غصب عن الفيسبوك وغصب عن جوجل وغصب عن اي حد. اكتبوا لي تحت جربتوا تدمجوا الاد سيتس والكامبينز بتاعتكم ولا لا، وايه النتائج اللي انتوا شفتوها لما عملتوا كده، واكتبوا لي برضه اسئلتكم واقتراحاتكم. ولو الفيديو عجبكم كالعاده ما تنسوش بقى اللايك والسبسكرايب، واكتبوا لي في الكومنتات ايه الفيديوهات اللي عايزين نتكلم عنها ان شاء الله في الفتره اللي جايه. شكرا ليكم واشوفكم الفيديو اللي جاي.